بدلت ولدي في السبيطار مع السيده اللي كانت ناعسه حدايا في الصاله. هزيت ولدي وحطيته ليها وخليتها هي ناعسه، وهزيت ولدها وحضنت عليه ورضعته كانه ولدي. نعافاكم، بغيت نعاود لكم قصتي وما تحكموش عليا نهائيا. تتسمعوا القصه كامله انا متاكده غادي تعذروني، واخا هاد الذنب اللي درتو راه ما كيتغفرش، وانا براسي ما غفرتوش لراسي، ولكن راه غادي تعذروني بزاف. وبغيتكم تنصحوني وتقولوا لي شنو غادي ندير، حيت انا ما قدرتش مازال نستحملو. نعاود لكم من الاول ونعاود لكم حياتي بالضبط شنو فيها. وعافاكم، ما تحكموش عليا نهائيا. قبل ما نبدا يا البنات في القصه، بغيت نقول لكم السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وخاصكم ضروري ديروا ابوني حيت القصه اليوم ماشي عاديه صراحه. ترددت بزاف باش نحطها، ولكن قلت ضروري خاصني ملي طلباتني السيده وترجاتني، قلت ضروري خاصني نحطها باش تعطيوها حتى نتوما رايكم. ما تسمعوش وتمشيو. عافاكم، اي واحد كان يعطي الراي ديالو واخا يكون بسيط، راه يقدر يفيد هاد السيده هادي. القصه ديال اليوم انا بعدا راه راسي وقف، ما بقيتش قادره مازال، ما عرفت راسي نتعاطف معاها، ما عرفت راسي نلومها. انا غادي نعاود لكم كلشي بلسانها وانتم حكموا. وعافاكم، حتى واحد ما يدوز من هنا من غير ما ينصحها ولا يقول لها شنو غادي دير. انا فتاه دايره النقاب من نهار اللي بلغت وانا دايره النقاب. مي درت داك 9 سنين 10 سنين درت غير الحجاب، ولكن غير درت داك 12 عام صافي لبست اللباس الشرعي. بحكم بابا كان راجل ملتزم، هو ولا ماما، حتى ماما كانت كدير نقاب وحاجبه في الدار ما كتخرجش نهائيا. ولدت 3 البنات وجوج ولاد، وبالنسبه لي انا هي الصغيره فيهم. جوج ولاد خوتي الدراري كيعرفوا غير الصلاه والتجاره ديالهم والجامع والدار، صافي هادشي اللي كيعرفوا. وحنا البنات نهائيا ما كنخرجوش، الا بغينا شي بيجاما، الا بغينا نشريو شي حاجه، كانوا خوتي الدراري اللي كيتكلفوا ولا بابا. يعني انا وماما وخواتاتي ما كناش كنخرجوا نهائيا من الدار. كنا كنعرفوا الصباح، كنوضوا بكري، كنصليو الفجر، كنشدوا القران شويه نقراو، كنديروا الغدا، كنديروا الفطور، الاشغال ديال الدار، ومن بعد كنجلسوا نتصنتوا الحديث، كنجلسوا نقراو القران بحال كاع الناس المنقبين والناس الملتزمين. هادشي تقريبا اللي كنديروا. اما بالنسبه للتلفازه ما كنتفرجوش نهائيا، عندنا التلفازه في الدار حرام، الاغاني حرام، المسلسلات والافلام نهائيا حنا التلفازه ما كانتش عندنا نهائيا. وبقينا هكاك عايشين بحال كاع العائلات الملتزمه. حتى لواحد النهار جا عندنا خالي كان كيسحبنا واش غيجي يزورنا بحال دايما. ساعه هو لا جا وجلس مع بابا وكان قال له بلي كاين شي صاحبو حتى هو ملتزم وراجل مزيان والله يعمرها دار وميسر. قال له راه باغي بنتك للزواج. قال له راه قال لي بغيت شي بنت الناس من العائله ديالك، يا اختك يا بنات خواتاتك، يا شي بنت تكون منقبه وتكون ملتزمه وتكون كتعرف حدودها مع الله، بغيت نتزوج بها. ايوا خالي بلا ما ترددش قال له راه عندي بنت اختي. جا عندنا خالي وقالها لينا وقالنا راه راجل ميسور و وقالنا زعما ما يخصك معاه حتى شي خير، وكان صديق ديالو قال لك الله يعمرها دار. صافي جا بابا قال له يجي مرحبا به. جا دارو النهار مع السيد، جا السيد جاب معاه ماماه وجاب معاه واحد اختو وجاب معاه واحد الاخ ديالو، وجلسنا الرجال في الصاله وجلسنا العيالات. كان عندنا واحد البيت الاخر، حنا العيالات تجمعنا في بيت والرجال جلسوا في الصاله. بالنسبه للعائله ديالو جلست معاهم وشفتهم، وصراحه جاوني في شكال داك الناس ما كيضحكوا ما كيهضروا ما كيجمعوش بحال ما مداخلينش مع الناس نهائيا. حتى هما ناس كانوا منقبين بحالنا بحالهم، ولكن حنا كنا غير العائلات بيناتنا كنجمعوا كنضحكوا كنحاولوا ندخلوهم في الحوار، وهما كانوا كيقولوا كلمه ولا جوج وكيسكتوا وكانوا غير كيدوروا في عينيهم. وبالنسبه لبابا ملي جلس مع الراجل جا كيقول عليه الله يعمر هدر، قال لك هذا هو الراجل ولا فعلا سيد ملتزم، وكانوا كيهضروا في الخدمه، سيد ميسور خدام مزيان عنده دارو، غادي يسكنني بوحدي. وفرح بزاف بابا قال لك زعما الحمد لله بحال هذاك ما غاديش نلقاو، خصوصا كان بابا عجبو حيت انه حتى هو ملتزم، كان داير اللحيه وكانوا تقريبا عندهم نفس العقليه هو وبابا. الوقيته اللي عيط لي خويا قال لي اجي تشوفي السيد. مشيت عيطوا للسيد حتى هو، وكنا درنا في واحد الصاله اخرى، وجالس هو وخويا ودخلت عندهم. انا صراحه ما قدرتش نشوف فيه بزاف، كنت حشمت حيت كان خويا وكان داك السيد اول مره غادي نشوفه، وبالنسبه لي انا اول خطيب كان ليا هذيك، يعني حشمت بزاف وحتى ما شفتوش بزاف. غير حدي دخلت قلت السلام عليكم، رد عليا قال لي وعليكم السلام. صافي ما هضرنا ما والو. خويا بدا كيهضر معايا هكا شويه كيهضر معاه، ولكن انا ما شفتوش ما عقلتش عليه. ايوا صافي خرجت، كنت كنتسنى غير نخرج من البيت. خرجت من البيت دغيا
مشيت عاوتاني عند ماما وخواتاتي وكيسولوني قالوا لي كي جاك، قلت لهم صراحه ما شفتوش، ولكن باينه فيه راجل كبير، ما عرفتش علاش هاد الناس ما دخلوش ليا لخاطري. ايوا صافي من ديك الساعه السيد شافني، بغاني، دار مع خويا عاوتاني النهار اللي غادي نديرو العقد. الناس فاش مشاو قلت لهم صراحه انا ما بيتوش، قلت له عائلته كيبانوا في شكل، ما كيضحكوا ما كيهضروا، قاصحين بزاف كيبانوا. وناض ليا بابا وناضوا ليا خواتاتي وخوتي كلشي كيقول لي اويلي علاش ما بغيتيهمش، انت غتسكني بوحدك شنو بغيتي فيهم، الناس دايرين هكاك ولكن انت راه بعيده عليهم، انت غتسكني بوحدك دارك بوحدك، هما ساكنين في مدينه اخرى، يعني اشنو ما عندكش السوق فيهم. اهم حاجه ان الراجل راه ميسور وراجل بدارو والسيد ملتزم وكيعرف بينه وبين الله، دونك هذا هو الراجل اللي غادي تاخدي. ايوا بزو عليا وضغطوا عليا، قلتها حتى لماما، قلت لها عافاك هضري لي مع بابا وقولي له راه ما بغيتوش. ايوا مي قالتها لبابا جا بابا كيغوت عليا، قال لي شنو بغيتي، حنا نبقاو نجيبو لك هنا تختاري، ما عجبكش هذا صافي دابا نجيبو لك شي حد اخر اللي غادي يعجبك، واش تحمقينا واش تخرجي لنا العقل، صافي هذا حنا اللي كنعرفو مصلحتك ماشي نتيا، هذا اللي كاين السيد الله يعمرها دار ملتزم، جاب عائلته دخل من الباب ما قال حتى شي حاجه ديال العيب، وجدي راسك وحنا نجمعوا لك وراقك. الناس طاروا ونزلوا وجدوا ليا الوراق، ما كاملاش شهر غير جاو خطبوني دغيا جمعوا ليا وراقي دغيا صافي. جمعنا الدار وبدات ماما كتستعد وداكشي، داروا ليا حفيله، داروا شي قصريه تسكسو، عيطوا لشي عائله مقربه وصافي غير شويه الناس اللي عيطوا. دات ماما عطاتهم داك السكسو وداكشي، تكاتبت مع السيد مشيت معاه لدارو. السيد عمري قبل كنت هضرت معاه ولا عمري عرفتو ولا عمري عرفت العقليه ديالو، بالشوفه اللي شفتو مره واحده حتى المره الثانيه اللي كنت شفتو عند العدول عاوتاني صافي، والصراحه ما كانش عاجبني نهائيا وخاطري ما بغاش لي. مشيت معاه داك النهار لدارو، ديت حوايجي كانوا دغيا، خوتي شراو ليا شي بيجامات، جابوا ليا شي حويجات وداكشي، مشيت مع السيد لدارو. في الاول السيد غا ساكت، دخلنا للدار كنلقى الدار تبارك الله كبيره تروازيطاج، فيها لتحت والفوق والفوق، الدار كتحمق فنه. الدخله اللي دخلت كتبان لي الدار خاويه، كاين غير شي فراش هكا، واحد البيت فيه واحد الزربيه في الارض هكا وشي فراش غا في الارض، بيت نعاس حتى هو فيه غير الزربيه وواحد الماطله محطوطه هكاك على الارض. الكوزينه فيها شي معينات قلالين، شي حاجه الاساسيات فقط، شي طاجين كوكوط، واحد الكوكوط صغيره، واحد البوطه صغيره، صافي هادشي اللي كاين. والدار تبارك الله من الفوق حتى لتحت. ومشيت ولكن ما كانش عندي مشكل، شفت داكشي قلت ربما سيد بغا تيتزوج، وقدو الدار على ذوقنا كيما داكشي اللي كنت كنسمع هادي الزوجات وفرشوا دارهم وخرجوا وشراو وقدو. هادشي اللي قلت انا ربما السيد ما بغاش يدير، ما عرفش الفراش ولا باقي ما فاهمش ولا شي حاجه، قال انا نديباني غير بهادشي، تجي مولات الدار ونفرشوا على خاطرنا ونفرشوا على ذوقنا. ساعه نهائيا ماشي هادشي اللي كان. بشويه بشويه كنحس بالراجل قزاز، ما كيبغيش يتسخر نهائيا، ما كيبغيش يتقدى. انا ما كنتش زعما عليه، ما كنتش كنقدر نقول له عافاك بغيت هادي عافاك جيب لي هادي، كان الحاجه اللي جابها هي اللي كنطيبها وكنحط. والسيد كان قليل في الكلام ديالو، يعني نتيا غتبقي جالسه غا في الدار ما يهضر معاك ما والو، كيمشي غا كيخدم كيجي كيخصو يلقى الماكله موجوده ياكل، ما يهضر ما بغى يعرف عليا والو، ما بغاني نعرف عليه والو. ماشي هادشي اللي كنت دايره في عقلي، وماشي هادشي اللي تخيلت قبل، وماشي هادشي نهائيا اللي كنت كنتوقع انني غادي نلقاه في الزوج ديالي. مشات نهار على نهار كنت كنقول غير السيد كاتوم، كنعاود لخواتاتي كيقولوا لي جري منو الهضره، جمعي معاه، عاودي لي شي حاجه، عاودي لي على الطفوله ديالك، خليه حتى هو سوليه ملي كنتي صغير. السيد ما كيبغيش يهضر. اليوم على غدا وكنقول كيفاش واحد شي ولا كيغوت عليا، انا ما تصدعينيش، انا راه كنجي من الخدمه راسي عامر، كتجيني في شكل كيفاش هذا عمرو تزوج، ونهار اللي تزوج ما باغيش يهضر، ما باغي يعرف عليا والو، ما كيسولني شنو كيعجبك شنو ما كيعجبكش، انا ما عارفاش اش كيعجبو شنو ما كيعجبوش، ما فهمت والو. شويه بشويه وليت كنكتشف انه قبيح بزاف، خاصو اللي قالها له راسو واللي قالها هو خاصني نطبقها. اليوم طيبي هذه في الغدا خاص يجي يلقاني طيبت، والتقديه كيجيب داكشي الحد في القد فقط، ما كيجيب شي حاجه اللي ينقد شهيوات. انا كنا موالفين في دارنا حنا البنات العشيه كنديروا مسمنات عامرين، كنديروا كيكات، كنديروا بغرير، كنديروا شهيوات. هو نهائيا هادشي ما عندوش، هادشي عنده غير اشاعه، كيعرف هو غير الطاجين صافي ولا كوكوط. العشاء حتى هو شي حاجه خفيفه هكاك صافي، الفطور الخبز والزيت واتاي فقط، هادشي اللي كاين.
ملي كنقول له اجي نشريو شي ما عند الكوزينه، خاصنا شي بوطه كبيره، شي فرنو، شي فران زوين، شي حاجه، كيقول لي لا حنا غير بجوج، شنو غنديرو في هادشي كله؟ هذا غير ضياع. اجي نفرشوا الصالون، علاش نفرشوا الصالون؟ شكون كيجي عندك؟ ما كيجي عندنا حد حنا، ياك حنا غير بجوج. ما تصدعيش لي راسي. السيد ما كان كيقمعني، نقول له بغيتي حاجه كيجاوب بالغوات. قبيح، واحد شويه ولا كيمد يدو كيضربني. ما بقيتش نهائيا مرتاحه معاه. بقيت يا البنات جرى هكاك، ما عرفت راسي نرجع، ما عرفت راسي، ما قدرتش نرجع. بابا ما يتقبلنيش، خوتي حتى هما ما غاديش يتقبلوني. حنا ما عندناش داك القضيه ديال انك تزوجي ما عجبكش ما تفهمتيش تطلقي. تفاهمتي ما تفهمتيش خصك تبقاي في دارك. الا رجعت للدار ما كنقدرش، كنقولها لماما وخواتاتي كيقولوا لي صافي ما عندك ما ديري، هذاك هو زهرك، داكشي اللي هزات لك مغرفتك، غتجلسي في دارك وعتاكلي وتسدي فمك وتسكتي صافي. ولدي كيقولوا لي اون فوا كنبقى نشكى ليهم لا شنو كيقول لي لا ولدي وليد بنيته راه غير يحنن شويه قلبو دابا يتطلق السيد غير جدي بزاف غير. ولكن لا، انا كان كيبان لي فيه قبيح سبحان الله، ما كيدخلش للخاطر، ما فيش نهائيا، ما فيش. كما كان الحال خوتي كانوا تما ملتزمين داكشي، ولكن كانوا كيبانوا ليا شويه كيجيو يجلسوا معانا كيجمعوا. حنا فعلا ما كانش عندنا الخروج التلفازه لا وداكشي، ولكن هاد السيد هذا ما حتى الهضره ما كتهضري، ما يهضرش معاك نهائيا، كيشوف والشوفه ديالو فيها احتقار، كيشوفك باحتقار، غير كيدخل ديما مخنزر، ديما ما عجبو حال، ديما هو عيان. كان كيعرف انه ينوض الصباح بكري يخرج ويجي يتغدى ويرجع تاني يخرج ما يجي حتى مورا الصلاه ديال العشاء ويجي بحالو ديريكت وينعس. هادشي اللي كان كيعرف. بقيت هكا تجرى معاه، وكما كنت كنقول صافي رضا بهادشي اللي هزات لي مغرفتي. نهار على خوه حتى كنلقى راسي حامله. ايوا حملت البنات باش عرفت راسي انا حامله، تبداو فيا الاعراض. حملت البنات. فرحت، قلت ربما كما قالوا لي خواتاتي السيد غير غنقول له حامله، ربما غادي يشوفني ولدت ويقدر يتبدل، يقدر يحن، يقدر يبقى يجهز في الدار، يقدر. غير قلت له انا حامله. السيد ما كاينش بحال ديجا والد 10 الاولاد، ما كاينش زعما داك الفرح ولا انا ما جاوبني حتى، شاف فيا وحضر عينو وخرج مع الباب صافي. حمله عادي. خليته عاوتاني واحد يومين 3 ايام ما قال والو، ما جبد الموضوع ما حتى حاجه. السيد ما كيهضرش كما كنقول لكم، كل ما شفتوش كيهضر نقول واش زيزون هو هكاك. 3 ايام 4 ايام قلت له عافاك ما عطيني الفلوس ولا ديني عند الطبيبه. خاصني نمشي ندوز باش نعرف راسي حامله، نعرف نعرف اشنو خاصني نشرب، داك الفيتامينات، نعرف الصحه ديالي. شحال امتى غادي نولد، شحال عندي دابا. جا هو قال لي واش انت حمقى؟ ما كاينش انا المراه اللي كتمشي عندي عند الطبيبه، ما كاينش داكشي، ها انت حامله اش بيك؟ ما بيك والو، كلشي العيالات كيولدوا. جلسي في الدار صافي الحمد لله، وجلسي في الدار. الفيتامينات ها انت كتاكلي وكتشربي، شنو الفيتامينات غادي تحتاجي؟ انا بقيت غير مصدومه، كنقول واش هاد السيد هذا والد 10 الاولاد قبل السيد مكتئب بحال فيه اكتئاب ولا ما عرفت شنو فيه. صافي بقيت جالسه انا تصدمت. عاودت هادشي لخواتاتي، جاو هما قالوا لي صافي انت ما غاديش يكون عندك شي حاجه، الحمد لله راكي بخير وعلى خير. كلي مزيان وتهلاي في راسك ونعسي وصافي، بلا مهم ديري لي خاطر وشوفي. دازت عاوتاني البنات داك 3 شهور، قلتها له قلت له عافاك يلا نمشيو نشوفو عند الطبيبه، نشوف هادشي واش بخير، نشوف واش عندي واحد ولا عندي جوج، نشوف شنو، غير نشوف غنطمئن. دوز راه كلشي الناس ضروري دابا، راه ما بقيناش في داك العهد ديال شحال هادي كتسنى صافي كتبقى حامله تتولد. هادشي ما عندوش معاه نهائيا، كيغوت وضربني البنات وانا حامله. مد عليا يدو وقال لي عمرك ما باقي تقول لي الطبيبه انت ما تمشي. قال لي حتى الولاده غنجيب لك 10 مرة هنا تولدي في الدار، ما كاين لا طبيب لا حتى حاجه. هادشي اللي دارت الوالده ديالي وهادشي اللي كنعرف كلشي كيدير. هو رد من العاصر الحجري، وراه حتى العائله ديالو ما كيمشيش عندهم بزاف. سيده بحال شويه معزول على الناس، المهم كيعرفوها غير الخدمه والدار صافي كيجي ينعس فيها كله. وإلا قلت له راه تشهيت كفيته ولا تشهيت حليوه ولا تشهيت شي حاجه جيبها لي، هادشي كان عنده غير اشاعه، وكيعوض ربي اللي خلقه. ويك عباد الله، واش غنتي لي مراه، واش غنتي لي غادي تولدي، واشنو؟ عرفتي السيد صافي ما كيجيب لي حتى حاجه. كتجي عندي مرة ماما وخواتاتي هما اللي كانوا كيجيبوا لي، الا قلت لهم شي حاجه كنت كنبقى فيهم وكيديروا لي شي حاجه هكا كطيب، مره كفيته مره حليوه، كل مره مساكن كانوا كيجيو محملين وجايين عندي، كيجيبهم بابا ولا كيجيبهم
خويا ويجيو عندي للدار ويحطوا لي داكشي اللي قسم الله وناكلوا مجموعين، ناكل ناكل ناكل. وقبل ما يجي هو كانوا كيجمعوا حوايجهم ويمشيو بحالهم. صافي حتى كيمشي عاد كنقول له راه كان هنا ماما وكانوا خواتاتي راه جابوا لي كذا وكذا. ها هو حقك. كان حتى هو كياكل في داكشي صحاب لك زعما يجي النفس ولا يقول لك لا علاش علاش ما قلتيش لي نجيب ليك بما انك توحمتي على هكا. ما كانش كيسوق يعني داكشي كليه ولا ما تاكليش ولا ما هميتينيش نهائيا. بقيت جرى هكاك البنات حتى دات 6 شهور. 6 شهور تما واحد النهار كنفيق كنلقى راسي دايزه بالدم. تخلعت بزاف. اويلي اشنو هادشي هذا ياك ما غادي نولد. وكان فيا واحد شويه الوجع ماشي وجع كثير ولكن كان غير شويه الوجع وكنت دايزه بالدم. نوضتو ديك الساعه نت باش نصلي انا الفجر. دايما كنوض كندير شويه الماء سخون كنوض السيد باش حتى هو يتوضا ويصلي ونصليو مجموعين. نوضتو قلت له نوض فلان راه شنو عافاك ديني عند الطبيبه. ما بغاش. قال لي شوفي الا مكتب لك تعيشي تعيشي والا مكتب لك تموتي راه غادي تموتي. نوضي برك عليا من هاد الطبوحيط هذا اللي دايره وجمعي راسك وخليني نرتاح. انا راه ما مساليش ليك ما مساليش نبقى غادي جايبك عند الطباب ما مساليش نبقى انا داي بنت صغيره. انا ما دايش شي وحده شيبانيه اللي غنبقى نديها عند الطبيب عنده بحال قلت له ديني الطبيب بحال زعما راني شيبانيه وخاصني غير الطبيب ولا راني كنت بوحد ولا ما محقش نهائيا نقول الطبيب بما انني صغيره في السن. صافي ما خصنيش نمشي عند الطبيب خصني نولد بلا طبيب نعيش بلا طبيب وهكاك. بقيت هكاك السيد توضا وصلى وشافني شويه كنتوجع وشافني ماشي حتى لهيه صفرة. جا هو شد وخرج قبل حتى الوقت اللي كيخرج فيه دايما غير صلى وداكشي وخرج على الباب باش ما نقول له انا والو. هو مشى وبقيت كنتسنى شويه تيصبح الحال وصونيت على ماما وعلى خواتاتي وعاودت لهم شنو كاين. قلت لهم انا راه هابط لي الدم ومازال ما حبش عندي شي حاجه. والسيد ها شنو قال لي وها شنو قال لي. جات ماما قالت لي شوفي خدي الاذن ديالو عيطي له وقولي له راه جايه مورايا ماما وبابا وغادي يديوني عند الطبيبه. الا ديك الساعه باش ما يقولكش علاش خرجتي من الدار ولا كذا. السيد ملي كنصوني ليه ما كيجاوبنيش نهائيا. قلت لماما راه ما كيجاوبنيش. قالت لي ماما صافي الا ما كيجاوبش صافي احنا غادي نجيو عندك وغادي نهزوك ونديوك. جاو عندي جات ماما جا بابا وهزوني وداوني عند الطبيبه. مشيت عند الطبيبه تسنيت النوبه وداكشي. ملي دخلت السيده قلباتني قالت لي راه عندك الولد طايح بزاف. قالت لي راه عندك احتمال كبير تولدي ولاده مبكره. ديك الساعه كانت عندي 6 شهور. قالت لي يعني حاولي تكملي على السابع. قالت لي حاولي تبقاي في الفراش ما تتحركيش وداكشي وتبقاي على السابع. وزادتني واحد الخبر اخر اللي ضرني بزاف. واحد الخبر اللي هو اللي فاش سمعتوه راه لحم يشوك. قالت لي بلي الولد عنده الماء في الراس. قالت لي راه يقدر يتزاد عادي يقدر ما يتزاد يحتاج شي حاجه ولا يقدر ما يكونش عادي يعني يحتاج شي تدخل جراحي ولا شي حاجه. قالت لي المهم قالت لي الولد عنده مشكل. قالت لي فين كنتي شحال هادي ما دوزتيش. وصافي بقيت انا كنبكي وقلتها ليها قلت لها راه راجلي ها شنو قلت لها دابا نيت فاش جيت عندك هادشي اللي واقع لي راه ما بغاش يجيبني راه ماما اللي جابتني وبابا. هي بقات كتشوف فيا وقالت لي بنتي المهم انا هادشي اللي غنقول لك ان الولد تعرفي راسك ان عنده الماء في الدماغ يعني يقدر يكون عنده شي يقدر يحتاج عمليه يقدر ما يكونش طبيعي يقدر قال لي الراس ديالو شويه بحال كبير. ايوا يا البنات انا هنا بقيت كنبكي وخرجت عند ماما وقلتها ليها. ماما حتى هي مسكينه تصدمات كتقول لي يا ويلي اشنو غنديرو. وبقى فينا الحال كنقولها هو اللي ما دوزليش من قبل اللي ما عرفتش من قبل على الاقل كنا نحلوا المشكل. على الاقل كون مشيت بعدا غير الطبيب من قبل كنت ناخذ فيتامينات. كاينين فيتامينات كاين داك حمض الفوليك ما كيخليش تشوهات كيقاد شحال من حاجه هو ما كيحتاج سيد ما بغاش هادشي. ماما مهم داوني للدار حطوني جلست معايا ماما داك الساعه وجدات لي شي حاجه ما ناكل تقدى ليها بابا طبيعه الحال حيت دخلت الكوزينه ما لقات ما طيب. تقدى بابا شي حاجه وجدات لي شي حاجه ما ناكل وقالت لي ها انت يا بنتي جلسي في بلاصتك ما تحركيش ما ديريش شي مجهود. هي البنات وجدات لي عشا راجلي حتى هو ومشات ماما مسكينه هي وبابا مشاو بحالهم للدار. ملي جا راجلي بالليل تالي هو عاد جاي واخا شاف انني صونيت عليه في الصباح واخا خلاني مريضه ما سول ما سقسى ما حتى حاجه حتى لي العاد السيد جاي بشويه عليه جا لقاني انا حالتي حاله شاده الفراش وناعسه ما كاينش داك مالكي ولا شنو. انا بوحدي بديت كنعاود له قلت له عرفتي اش وقع لي كنت كنصوني عليك وما جاوبتينيش كنت بغيت نقول لك راه غير ماما وبابا جايين يديوني للطبيبه راه حالتي كانت حاله. كنعاود ليه هو كيدير راسو بحال مشغول كيغسل في يدو كيبدل حوايجو ما يعطيش اهتمام ولا يشوف ولا شي حاجه. المهم قلت له عاودت هادشي كله قلت له قالت لي الطبيبه احتمال تكون عندك ولاده مبكره وقالت لي راه الولد قالت لي مريض عنده بحال شي ما في الراس.
ايوا هذاك هو النهار الكحل ديالي، ناض كيحيح وكيغوت كيقول لي كيفاش الولد مريض، انا راه صحيح، انا ما فيا والو. قال لي ماشي شغلي، كان الولد مريض خرجي عليا انت وياه. شدي قال لي ضرب باك انت وياه، ما كنعرفك ما كنعرفو، انا ولدي ديال لا ولد صحيح اويلي. قلت له حشومه ما تقول هادشي، واش انت ما كتامنش بقدر الله؟ قلت لي كيفاش؟ قلت لي ما عمري انا دوزت، ما عمرك كنت كنقول لك خصني فيتامينات، خصني انا الفيتامينات قال لك ماشي هما اللي يصحوا الدري، راه الماكله كنجيبها، راه كنضل نتقدى، ديري داكشي وكوليه، ما كاين لا فيتامينات لا طبيب لا والو، الا ولتي شي حد مريض دبري راسك اختي معاه، اديه عند باك هو اللي يربيه. خلاني هكاك، هذه هي الكلمه اللي خسر عليا وكيهز في يدو. انا بعد اللي كيقتلني هي داك هزه اليدين، يهز في يدو، وانا ومشى. ما قال لها كيف بقيتي، ما قال لا. قلت له دابا شنو غنديرو، غنمشيو عند الطبيب خوت ونشوفوا هادشي واش بصح ولا لا. ما بغاش، ما كيسوقش نهائيا، قال لك انا ما تقوليش لي الطبيب، خاصك تولدي وتولدي بوحدك وبلا ما تدوزي. ومهم واحد العقل عنده، واحد العقل عنده، ما عرفتش انا هاد الناس هادو من كيجيو. هادشي علاش البنات اختاروا ماشي من والو، ماشي من والو، ما كنديوش اي واحد كيبان لنا مزيان، كيبان لنا ميسور، كيبان لنا ما خاصو حتى خير، صافي متدين، صافي راه هذا كامل مكمول. راه هادو هما الفضيحه، راه كنتي شي حد اللي ما عنده والو غيتقاتل معاك ويجمعهم ويديك للطبيب ويشوف. المهم خلوني نكمل لكم. انا تفقست جرى نهار على خوه، نهار على خوه. وصل الشهر السابع، تبعت داك الدواء اللي كانت عطاتني، الحمد لله وليت بخير. ما كنتحركش بزاف بحكم انني ما عنديش الفراش، ما عنديش شي حد معايا في الدار. الراجل كيضل كندير دغيا داك الطويجين غير جالسه. كنردو دغيا صافي كناكل كنعاوتاني كنتجبد. بقيت جاره حتى كملت 9 شهور. ماشي كملتها في البداية ديال الشهر التاسع، البداية ديال الشهر التاسع. صافي مع داك 4 الصباح 3 هكاك ديال الصباح 4 الصباح، انا ناعسه حتى كيفيقني الوجع. ما جيت فين نوض راجلي ولبس عليا شي حاجه، حتى صافي طلقات السكيه، كنموت بالوجع. فيقتو قلت له نوض راني كنولد. ناض السيد توضا، صلى واحد 2 ركعات، هزوا طونوبيلتو وداني. هزيت انا صاكي شي حويجات كان جابهم ليا هو. راه شنو كنقول ليه جيب لي حوايج ديال الدراري، جاب لي لبسه وحده، قال لي تا كان يتزاد ونشوفوه وكذا عاد باش نجيب لك حاجه اخرى. المهم هزيت داك الصويك اللي حاطه فيه داك اللبيسه، هزيت واحد الفوطه، هزيت واحد البيجامه ديالي وصافي وزدت، حيت كنت عارفه راسي عنولد. سقيه طلقات بداني الوجع وداني للسبيطار. داني للسبيطار، ما جيت فين نوصل البنات حتى كان ربي صافي فكني. غا دخلت صافي وانا نولد. داكشي مهم. ما الولاده صراحه ما دازتش عليا قاصحه بزاف. المهم ما تعطلتش فيها بزاف. مشيت دخلت تما، ولات خلاوني لداخل عندهم في واحد ساعتين هكاك، خرجوني للصاله ديال برا. ايوا صافي حطوا حدايا ولدي. كما كتعرفوا السبيطار المخزن كتكون واحد الصاله كبيره، كيكونوا فيها الناموسيات وحده هكا كلنا. ومشيت تما، لقيت تما واحد السيده حتى هي فاش لقيت دخلت انا كانوا هما يلا خرجوها ودخلت انا. كانت داك الساعه هي ولدت قبل مني بواحد ساعه هكاك، خلاوها شويه عندهم لداخل وخرجوها للصاله وحطوا حداها وليدها، حتى هي كانت والده ولد. وكانت داك السيده بقى صغيره، باينه فيها مسكينه بقى صغيره. صافي حطوني حتى انا، خرجوني للصاله حداها. كان عندي التليفون ديالي، عيطت لاختي، وصلت داك 6 الصباح هكاك، عيطت لاختي قلت لها اختي راني تفكيت الحمد لله، راني بخير وعلى خير، راني كاينه في السبيطار. ايوا صافي جات عندي اختي مسكينه، دارت لي دغيا حريره، دارت لي البيض بلدي مسلوق وجابتو ليا. اما اللي سولني على الراجل انفوا قالوا لي راه ولدات، صافي هو مشى بحالو، ينعس، قال لي كيمشي ينعس شويه وتوصل الوقيته ديال الخدمه ويمشي بحالو يخدم. المهم السيد مشى بحالو، جابت لي اختي مسكينه الفطور وجات هكا. دخلت اختي صراحه حتى هي كاع اللي كانت سبابي في هادشي كله. جابت لي داك الفطور، فطرت واحد شويه دور عينيها هكا، كتبان ليها السيده اللي حدايا الناعسه مسكينه، كانت تكرفصات، كانت شي يومين وهي كتوجع تما في البيت، يومين وهي كتوجع في السبيطار. كتمشي للدار ويردوها يقولها راه باقي ما تحلاتش الوالده، وتجي حتى للدار تبقى تاني تجهد عليها الحريق، تمشي تاني للسبيطار يقول لها مازال، ترجع بحالها. يومين مسكينه سيده غير ولدات طاحت، ما بقاتش عاقله، نعسات وولدها حداها. جات اختي داكشي راه ما عرفتش كيفاش، ما عرفتش البنات كيفاش غادي نشرح لكم. وهي تشوف داك السيده هكا كيبان لي حداها وليد وشافتو، وهي تهبط عليا قالت لي اختي غادي تشدي ولدك، غادي تبدليه بالولد ديال هاد السيده هادي.
قالت لي راه انتي راه الا ديتي هاد الولد هذا ومريض هاد تعذبي انتي ويتعذب حتى هو، حياتك كلها دوزيها في العذاب. ها انتي سمعتي السيد قال لك الا جبتي لي هذا الولد مريض سيري بحالك لداركم. قالت لي هو بابا واش غيقبلك؟ بابا راه ما غاديش يقبلك، غادي يجري عليك. بابا راه ما يمكنش شي وحده فينا تقول له راه نجيب مطلقه ولا جرى عليا الراجل، واخا يجري عليك حتى بابا يجري عليك، يقول لك ما عندي ما ندير انا هنا بمطلقات. وسوسات ليا كالشيطان، قالت لي عاد تعذبي اختي، شوفي غير انتي دابا حالتك حاله، وما غاديش يبغي يدوز ليه، ما غاديش يبغي يعالجو، وغادي تشوفي ولدك كيموت عرق بعرق وانتي كتموتي حداه عرق بعرق. على الاقل هزي هاد الوليد هذا صحيح ما به والو، وعطي لهاد الناس هاد الوليد على الله يتهلاو فيه هما ويكونوا حنان عليه على باه. شي ما فهمتش كيفاش داز وما فهمتش كيفاش قنعتني اختي، والشيطان حضر وقلت لها كيفاش نديرو. بقات كتشوف هكا كدور في الصاله صراحه عامره، وكان داك الوقيته الزياره كل عائله الا جات عند شي حد صافي مجمعين عليه ودايرين عليه وشي ما كيشوف شي. واللي ناعسه راها ناعسه، اللي ما جا عندها حد بحال هاد السيده مسكينه راها بقات ناعسه تما. هاد السيده هادي راه ماشي ما عندها حد، كانوا عندها عائلتها ولكن كانوا بعاد، وراجلها مسكين راه مقوت ما غادي جايبي هذاك يومين في السبيطار ما شافش الناس، غير قالوا له راه السيده تفكات بخير وعلى خير ما تسناهاش تخرج. صافي عرفها تفكات ومشى بحالو حتى هو يرتاح شويه. وانا كنت عارفه هاد القضيه هادي، عارفه ان السيد ما شافش ولده. ايوا يا البنات، شدات اختي دغيا هزات ولدي حلاتو هكا، حيدات له حوايجو، هزت داك الوليد حطاتو حدا هذاك، حيدات الاخر بدلات لهم الحوايج، شدات دغيا واحد شويه ديال الزيت كان جايبه ليا مع داك البيضات بلدين، داتو ليه في يديه، جرات البراسلي ركباتو لولدي. المهم داكشي كيفاش دغيا الشيطان عاونها، داكشي تبدل وانا حاضيه ليها الناس اخرين. لوقيته اللي بغات تحطو هزاتو عاوتاني وخشاتو في كلكماتو ليها في الكاشه ديالها وحطاتو حداها. السيده مسكينه ما عيقاش، ومع تا البياس ديالي حدا ديالها كنا مقاربين مع السبيطارات كانوا مزاحمين، وحتى حد ما رد البال، وكنا حاضرين في هذه القضيه هذه كنشوفوا ولكن ميزنا بزاف. المهم ديك القضيه تيسرات، هزيت داك الوليد اللي ماشي ولدي، شديته حضنته رضعته وبقيت هكاك. اختي غير قضات هاد الغرض هذا، قالت لي عاد تسدي فمك، وهذا الشيء هذا عمر شي حد ما يجيب به الخبر، واخا ماما وخواتاتي، هادشي بيناتنا انا وياك. انا غنقول لماما راك ولدتي، غنقول خواتاتي خويا راك ولدتي، وما يسولوا واش الولد مريض ولا شنو، نقول لهم اودي راه ما به والو، ها واحد الان راه كلشي بخير وعلى خير. صافي هادشي علاش اتفقنا، خرجات وخلاتني انا كنشوف كنترعد. ايوا بقات واحد شويه فاقد داك السيده اللي حدايا، هزت الولد كنشوف فيها مسكينه ما حسات بوالو، مع الدري صغار تقريبا كاملين مشابهين، هو لابس الحويجات اللي جابت ليه وكل شيء. هزت داك الوليد بدات كترضع فيه حيت هو اللي فيقها كيغوت، رضعاتو وهي كترضع ولدي وانا كنرضع ولدها، وكنشوف فيها وكنشوف فيها وما عرفتش نبكي، ما عرفتش بقات فيا وبقى فيا راسي، بقى في داك الوليد. الحاجه الوحيده اللي درت هي انني بقيت كنهضر معاها وكنحاول نجبد منها الهضره ونعرف معلومات اكثر عليها. عرفت سميتها وعرفتها فين ساكنه، عرفت راجلها فين خدام، وعرفت مهم شي معلومات، بقيت كنهضر معاها وكنتحدث معاها، حاولت نعرف عليها شحال من حاجه باش من بعد الا بغيت نقدر نتبع ولدي نتبع. حتى طلبت منها النمره ديال التليفون، قلت لها شتك تكرفتي في الولاده، عطيني نمرتك نسول عليك وانتي بنتي ليا برانيه وسولي عليا وهذا، وانا بغيت غير مع من نهضر. قلت لها ونجمعوا شويه وداكشي. السيده مسكينه عطاتني نمرتها، عطيتها نمرتي، جا راجلي خرجني قد المهم قد الورق ديال السبيطار وداكشي، هزيت الولد بيديا وخرجت البنات حاضنه على ولد ماشي ولدي، وانا عارفه هاد القضيه هادي. خرجت وانا واخا هكاك ما راضياش على داكشي، متردده، ولكن كنقول صافي السيده فقط، صافي شافت الولد ما توقدات شويه، ماشي بحال قبل كانت ما شبعاتش فيه مسكينه. شوف مع التكرفيصه اللي تعذبات خرجت سخفانه. ديت داك الوليد للدار، صافي جات عندي ماما شافو خواتاتي، ما مهم كيقولوا لي مسكين هذا الوليد ياك ما مريض على الله ما يكون به والو، او صافي. المهم شديت داك الوليد كنرضعو كلشي على اساس انه ولدي. وبالنسبه لولدي اللي ولدتو اللي عيسولني، ما كان راسو كبير ما كان حتى حاجه، كان كيبان طبيعي بحالو بحال الدراري، ما بيه حتى حاجه، فاش تزاد غوت رضع ما بيه والو نهائيا. هو جيت للدار عادي بحال اي مرا ولدات، كنرضع داك الوليد كنسهر، ولكن راه ما نكذبش عليكم من نهار خرجت من السبيطار عادي كان ولدي ناعس، وكنسمع شي غوات، كنسمع الغوات ديال ولدي الاخر.
كنسمع الغوات ديالو في الليل، كيوقف عليا في الليل وكنقول راه تيجاني شي وسواس، راه كنبكي بغا عقلي يخرج ليا. اش نقول لكم دابا؟ هادي راه 5 شهور باش ملي كنعاود هاد القصه هادي، النهار اللي كنعاود هاد القصه راه 5 شهور باش ولدت. ولكن وتقولوا واش شي نهار ارتحيت، وتقول واش شي نهار وداز وما بكيتش، عقلي غادي يخرج لي. كيفاش انني درت هاد الذنب؟ نهار على نهار كنحس براسي صافي درت ذنب كبير. كيفاش انني شديت ولدي وعطيته لناس اخرين؟ كيفاش غادي نقدر دابا نتراجع؟ انا صافي ما كرهتش ندير شي حاجه، ما عرفتش شنو غادي ندير. هنا فاش كنعاود لكم قصتي، انا عاودت لكم من الاول وعاودت لكم كلشي باش تفهموا كيفاش الظروف اللي عشت منها، وكيفاش انني عمري ما شفت الزنقه وكنخاف راجلي يجري عليا وبيجري عليا وما عنديش فين نمشي، وما عمري انا عارفه حتى الزنقه ما كنتش كنخرج ليها، ما نقدرش نعيش فيها. وداكشي علاش قلت تعطيه لداك الناس يحنوا فيه، يقدروا يداويوه. هداك السيده كانت كتبان درويشه، وراجلها حتى هو مسكين كان صغير، حتى هو كان قدها وكان كيبان درويش. كنقول على الاقل هادوك راه يقدو يديوه يعالجوه، على الاقل غيكونوا ناس حسن مني انا وباه. انا راه ما عرفتش نختار ليه باه، على الله يا ربي داك الناس اللي عطيتو ليهم يحنوا فيه، وهما اصلا راه حاسبين ولدهم، يعني يتجاراو به ويديروا هكاك. ولكن راه ضميري ما هنانيش. داك الولد كيوقف عليا كل ليله كل صباح. هاد الولد اللي ولدتو ما قدرتش نرضعو، ما قدرتش ما عنديش الجهد نربيه. فاش كيبكي كنهزو ما كنحسش به ولدي، انا حيت عارفه، حيت انا اللي بدلته بيديا. عرفتي كنعيط لختي كنقول ليها حرام عليك، كون غير خليتي لي داك الولد ونشوفو مات حدايا ونبكي عليه ونبرد، ولا انني نجيب شي ولد اللي ماشي ولدي وبقى هكا عقلي معلق وقلبي معلق، وكل نهار كيوقف عليا. غنعس نبدا نحلم به هادشي اللي وليت كان هادشي، هذه هي الحياه ديالي اللي وليت فيها. وليت غا ساهيه غا مريضه غا كنبكي لواحد الدرجه، ولات دابا حالتي حاله. وهادشي علاش دابا انا كنعاود قصتي. لقيت هاد القناه هادي يلاه باديه وقلت راه نعاود ليها قصتي على الله يا ربي، حيت انا راه عاودت شحال من قنوات كنعاود ليهم، ولكن ما عمر شي وحده حطات قصتي، يعني ما كانوش كيعطيوني وقت، وما كانوش. قلت هاد القناه هادي على الله يا ربي يتفاعلوا معايا الناس، وعلى الله يا ربي ينصحوني الناس، وعلى الله يا ربي تحط هاد السيده القصه ديالي وتعاودها كما هي. انا راه عاودت لكم اللي كاين وما خبيت عليكم والو. دابا كنفكر بانني كنقول غادي نقول هادشي كله لراجلي، ولكن خفت ندخل الحبس. انا قولوا لي هادشي واش فيه شي مساءله ولا شنو، حيت هادشي انا بدلته بيديا. ولا كنقول نمشي عند داك السيده، انا عندي نمرتها، مره كنسول فيها، مره كتجاوبني هي، مره كتعطل ما كتجاوبنيش، كتقولي لاباس الحمد لله ها ولدي بدا يكبر ها. ولكن ما عمرها قالت لي راه ولدها مريض، ما عمري قالت لي حتى حاجه. وانا راه عقلي بغا يخرج لي، بغيت نمشي عندها للدار، ولكن راجلي ما كيخلينيش نخرج، ما كرهتش نمشي ونشوف داك الوليد واش كبر، نشوف واش عادي. كنقول تخيل ولدي يكون ما به والو، يكون فعلا ما عندوش داك، حيت ما عاودش دوزت عند شي حد اخر ولا عاود تاكدت، يكون هو ما عندي والو، غير انا ضيعت ولدي من بين يديا من دمي ولحمي، وحطيته لناس اخرين وهزيت لهم ولدهم ضيعتهم حتى هما. انا ما عرفتش، انا ما بقيتش قادره نعيش، ما بقيتش قادره تنتنفس، ما بقيتش كنعرف طعم الحياه، ما بقيتش كنضحك، ما بقيت والو. نصحوني شنو ندير، واش نعترف وناخد الجزاء ديالي، ولا نمشي عند داك السيده ونقول لها انا كنشك واش بدلوا لنا الدراري، حاسه بهذا الوليد كيجيني كيشبه ليك، حاسه به ماشي ولدي، ولا قولوا لي شنو غادي ندير، ولا نفرقع الرمانه واللي بغى يوقع يوقع. انا اختي من داك الساعه ما بقيتش كنهضر معاها، قلت لها حرام عليك، لقيتيني داك الوقيته ضعيفه، ولقيتيني يلاه والده ومخلوعه وخايفه وبقى تحت الضغط ديال راجلي وتحت الضغط وهذا ديال الولاده، وجيتي قلتي لي هكاك. عرفتي اختي ما بقيتش مازال كنهضر معاها، وهي قالت لي لا انا بغيت، قالت لي غير خفت عليك اختي، قالت لي غير قلت داك الناس يحنوا فيه حسن منك، قالت لي هي ما كتقول لي انا ما قصداش هذا الشيء، انا ما نويتش هذا الشيء كله، انا قلت واش بغيت غير نريحك. المهم اختي ما بقيتش كنهضر معاها. العائله كيسولوني ماما واختي الاخرى كيسولوني علاش، اشنو بينك وبين هذيك السيده، اشنو بينك وبين اختك الاخرى، ما كنبغيش نقول لهم. المهم انا مضربه معاها ما كنهضرش معاها، حيت هي اللي كانت السبب، وهي اللي وسوسات ليا بحال الشيطان. دابا انا البنات عافاكم ما نصحوني، وعافاكم شي وحده كتعرف القانون قولوا لي واشنو هادشي فيه عقوبه، واش نعترف باللي كاين نقول لها راه انا اللي بدلت بلا ما نجبد داك اختي، حتى هي عندها ولادها وعندها راجلها، بلا ما نجبدها نقول غير انا اللي بدلت، ولا نقول لهم غا شكيت فيهم في السبيطار بدلوا لينا الدراري، اجي نديرو التحاليل ونشوفوا. ما عرفتش البنات، عافاكم اللي كيعرف شي حاجه يقول لي، انا مزوقه فيكم ما تخليونيش هكا، رانا معذبه بزاف بزاف، عافاكم ما حنوا عليا.
البنات هذه كانت هي قصتنا اليوم. عاودت لكم القصه بلسان السيده اللي عاودتها ليا بالديتاي حاجه بحاجه. حاولت ما نخلي حتى حاجه. عاودت لكم بمشاعرها، باش كانت كتحس بداك الحوايج الصغار اللي كانت فيهم. ما تبخلوش عليها البنات، وما تنسوش ديروا متابعه، حيت هي وعداتني قالت لي الا عندي اي جديد راه غادي نقولوا لكم. وانا قالت لك زعما هي قالت غادي تاخذ القرار ديالها هاد الايامات هادي، تاخذ القرار وغادي تشوف شنو غادي دير وغتوصلنا باي جديد. ما تنساوش ديروا متابعه وديروا ابوني باش الا كانت شي حاجه تحطها لنا هنا. السلام عليكم، خليتكم على خير، الى القصه ديال غدا ان شاء الله.